هل تشارك هذا الرأي؟ في لبنان لا تزال المساواة بين الرجل والمرأة مستبعدة. مزبوط، بس هلا عم ببلش يتغير وعم بيغيروا شوي بالقانون تيجربوا يعملوا انه يكون شوي ايجاليتي. اكيد لا، ما بوافق هذا الرأي، لانه نحن مجتمعنا مجتمع مثقف، مجتمع حضاري. بس بكتير مناطق بعدها بشوفها، وبالاخص برات بيروت بالجبل او بالضيع المعينه. لا صراحه يعني بدنا كتير بعد شغل على هالموضوع. في تفاوت بلبنان بين المناطق وبين الأديان. أنا ابن منطقة اسمها الهرمل، يعني بعيدة عن العاصمة 120-130 كيلومتر، ويعني نحن مجتمع ضيعة، والمرأة عنا في إلها حقوقها مثل الرجل ومحترمينها، فلا أنا هيدا الرأي ما بوافقه. عم نتحسن. ليش بعدنا احلى شيء من الحوالينا. لا ليش؟ موضوع في جدل يعني. لا انا غير موافق، لانه عم نشوف انه في كتير بنات عم تستلم مراكز مرتبه ومنيحه، يعني من الوظائف الفئه الاولى تقريبا. كم مرة عنا بالبرلمان؟ بالكوتا النسائية اللي هي أهم شيء، يعني هي السياسة اللي هي المسيطرة على الوضع، ما في، أنا أكيد بعد ما في مساواة. أنا غير موافق مع هذا الرأي، لا صار في مساواة وأكثر من دول تانية بكتير، يعني لبنان وضعه أفضل. صار عندنا equality أكثر وأكثر especially من وراء السوشيال ميديا، لأنه بتصور مع السوشيال ميديا مين ما كان عم يقدر يعبر ومين ما كان عم يدافع عن الثاني. كمان في محلات تانية صارت المرأة عندها حقوق أكثر من الرجال، يعني حسب المناطق. والمرأة نصف المجتمع، وهي الأم والأخت، فأكيد رح توصل شي مرة لنهار نحن نصير نطالب بالمساواة. هل تشارك هذا الرأي؟ في فترة بطالة عالية من الأحسن حجز المناصب من أجل الذكور، غير موافق أو موافق؟ شو يعني؟ هذا السؤال قصدهم فيه كرمال إذا في بطالة إنه الأفضل الزلمة يشتغل، لا فيها المرأة تكوني عم تشتغل وتعيل البيت. غير موافق. غير موافق. أكيد عم تسألوا بنتين. إيه موافق أكيد. إنه أنا لما بقدم على شغل بيقولوا إنه نحن مثلا بنفضل الذكور عشان هن هلا بدهم يأمنوا حالهم، بدهم يفتحوا عائلة. لا أوافق، شو خص الذكور؟ ما لها علاقة. اليوم صاروا البنات مثل الرجال اثنيناتهم معلمين وعندهم قدرات. أنا ما بوافق، مش لأنه في أقل شغل فإذا الشغل لازم يروح للرجل. نحن ديجا حاجزين، وهذا الحجز ما عملنا شيء. أكيد غير موافق، لأنه ليش؟ ما فهمت. ليه بدنا نخلي بس الذكور يشتغلوا والمرأة لا؟ لمين قال إنه الذكر حيقدر يقوم بالشغل أحسن من المرأة؟ خلينا نروح صوب الشراكة، بركي من بعد 30 سنة نتعلم شيء. أنا شخص بآمن أكيد بالمساواة التامة بين الرجل والمرأة بالشغل أو بالمجتمع أو إلى آخره، يعني مثل ما بيتعامل الرجال لازم تتعامل المرأة. For you, contraception is a fundamental right, a heresy that affects life, a topic I'm not interested in. لا بعتقد حق أساسي. حق أساسي. في ناس يمكن عم بتفكر تسافر بعدين، تهاجر بالوقت الحالي، ما بدها أولاد، منهم مستقرين مزبوط، لا حقهم ما يجيبوا أولاد، أكيد حق أساسي. أنا برأيي أكيد كطبيب نسائي حق أساسي وسائل منع الحمل، وشيء كتير مهم. من حق كل إنسان يقرر إذا بده إنه يكون عنده أولاد أو لا، وإذا ما كان ما بده أفضل إنه ما يكون عنده وما يتحمل مسؤوليتهم يعني. ثاني شيء لحتى ما يصير في ترويح وإجهاض وندم بعدين. بس بده ينبسط بحياته، خليه ينبسط بحياته وما يجيب اولاد. مش عايزين اولاد بعد بمجتمعنا. صار في كثير عالم، صرنا 7 مليار وشوي حاليا. انا لا يهمني ذلك. لا انا بقول حق اساسي. حق اساسي. هلا هو حق يعني نوعا ما، بس بيكون برضا الطرفين، مش غلط يعني. حقك هيدا. بالعكس هذا الشيء بيوعي العالم. لحتى نحدد الأسرة وما يصير في ولادات بعدد هائل. تخيل بضعة خطيرة تمس بالحياة والنعمة. وقت مرة بتحبل هيدا نعمة من ربنا. ايه بس انت you're preventing. وبتجي لا مش regardless. انا لإلي مني مع ابدا. ليش بده يكون في وسائل منع حمل؟ ما بعرف، لا يهمني ذلك. أنا بالنسبة لي هي بضاعة خطيرة تمس بالحياة كنعمة. يمكن مع الوقت تلاقي البنت إنه مثلا إنه بتبطل يجيها بيبي، فمنه شيء منيح لحياتها الشخصية وحياتها إنه الصحية. يجب الرجوع إلى الخدمة العسكرية الإجبارية للرجال والنساء.
هيدا رأيي إلي أنا بلاقي إنه إيه لازم كمان النساء يروحوا على العسكر، إنه ليش لا؟ وما بقى فينا نقول للمرأة أو إنه أنت بهذا المجال قاعدة على جنب، لا، هي أثبتت نفسها بكل المجالات. لأنه كمان المرأة لها دور بالدفاع عن الوطن، هي لها دور بصنع الوطن، وأكيد لها دور بالدفاع عن الوطن. أكيد بوافق هيدا الرأي. بهاي الشغله كمان لازم يكون في مساواة بين المرأة والرجل. هاي مساواة، هاي مساواة بين المرأة والرجل. تفضل لابسه زيتي يلا زلي دغري. هلا هي للنساء ما كان في للنساء، بس اللي بده يطالب بالمساواة بحس انه حيقول لا غير موافق، مش ضروري للنساء كمان، يعني بكفي بس للرجال اكثر، لانه بنلاحظ نحن بمجتمعنا اللبناني الرجل هو اللي منه مسؤول اكثر، المرأة بتلاقي عندها حس المسؤولية اكثر هاي الايام. كمان غير موافق. النساء مش شغلتهم يعني الجيش. انا بحب اذا كنت رجال. شاب عمره 19 سنه او صبيه عمرها 19 سنه لازم يكونوا نفس الشيء، اذا في خدمه اجباريه اثنيناتهم يروحوا مع بعض ويتدربوا مع بعض. ولا حدا، لا الرجال ولا النساء. لا غير موافق. نحن كمان ما بنوافق، لانه كمان انه اذا كان عندنا عائله، اذا عندنا اولاد، انه مين بده يهتم. بس انا ضد والغير موافق. انا ما كثير بهمني هالموضوع يعني.